زيديني عشقا من الأغاني اللي كتير عندها ذكريات معي بحياتي، لأنه كنت حب بنت بالمدرسة أنا وصغير، يمكن أول حب، المفروض أول حب يعني، كنت كتير صغير. وكان بعدها نازلة بتذكر، أو كان صار لها فترة نازلة زيديني عشقا. قلت له لبيي إنه بدي أروح اشتري كاسات، كان بوقتها الكاسات زيديني عشقا تأهديه للبنت يلي بحبها بالمدرسة، وهيك صار. يعني واحد بضل هيك متعلق بذكريات من هالشيء هيك البريء يلي فيه إحساس حلو. تعبير بيكون بغير طريقة، يعني مثل ما قلت كنت عن جد جبت الكاسات وصرت أكتب على الكاسات قصص، يعني محلل أغاني هيك، غير تيترات الأغاني، حط لها اسمها وإلى آخره. فكانت نوعية تعبيرنا مختلفة. وحتى كيف قلت لها، بعثت لها ورقة بتذكر كتبت لها عليها أتحبينني مع نعم وكلا مع كاريتا، تحط X بالكاريه، يعني كنا عم نلعب يعني. نص حب نص لعب.